السيد إبراهيم المجاب هو من نسل الإمام الحسين وأحد أحفاده، واسمه إبراهيم بن محمد العابد بن الإمام موسى بن جعفر الكاظم عليهم السلام، وهو أول من جاور الإمام الحسين من السادة الأشراف. ينقل أن السيد إبراهيم كان ضريرا سكن في الكوفة، حتى عرفه بعضهم بإبراهيم الضرير الكوفي المجاب برد السلام، ولكنه بعد ذلك انتقل ليعيش في كربلاء فتوفي ودفن فيها. ويعود سبب تسميته بالمجاب لأنه دخل ذات يوم إلى مشهد الإمام الحسين عليه السلام وقال: السلام عليك يا أبتاه، فسمع أن الإمام الحسين رد عليه: وعليك السلام يا ولدي. السيد إبراهيم المجاب هو جد الأكبر للكثير من العلماء والشخصيات البارزة من عوائل السادة، وأجمع المؤرخون أن السيد المجاب آثر البقاء في الحائر الحسيني بعد حادثة المتوكل العباسي وفي أيام ابنه المنتصر،